يوم ما انتصرنا امبارح انا اليوم قررت اني اجي على المسجد الاقصى واترحم مع كل شهداء غزه، وان شاء الله موعدنا معهم بالجنه. تحيه للمقاومه، تحيه لمحمد ضيف، تحيه في لحظه هو كان في المستشفى. هذا بتعالج وهن في المستشفى. واحنا مرت علينا يصبرون واذكروا الله كثيرا، شايف؟ واذكروا الله كثيرا لعلكم تسعى وتروح في الجنة أن النساء خوف عليهم ولا هم يحزنون.